I went to Mr. Park's funeral. طبعا chapter 9 خلص على إن ديفيد كان آخر مرة كان عند ستيرفورث at his house في هاي جيت، وهيسيب ستيرفورث وفي هاي جيت ويبدأ يتحرك ل يارماوث علشان باركس is أو باركس is dying بيحتضر. وبيحضر فعلا بيوصل يارماوث، ولكن كان بيحضر متأخر فما بيلحقش باركس، ويدوبك بيلحق الفيونرال بتاعته اللي هي الجنازة. بيقول I went to Park's funeral. It was cold day and very few people were there. After the funeral I went to Mrs. Bigotti's house. حضر الجنازة وبعد كده راح لمستر بيجوتي في المنزل بتاعه. بيقول I thought about poor Parkes. هو بدأ يفكر في باركس اللي مات ده. He had saved a lot of money. هو كان دخل فلوس كتير. He had saved 3,000 pounds. He left 1,000 pounds to Mr. Bigotti. ساب 1000 جنيه لمستر بيجوتي and 2,000 to Mrs. Parkes. Mrs. Parkes اللي هي مس بيجوتي، يعني لو تفتكروا مس بيجوتي اللي هي أخت مستر بيجوتي كان تزوجها باركس، وباركس ده لو تفتكروا كان الدرايفر بتاعت الكارج اللي كانت بتوصل ديفيد للندن، منه إلى لندن ومنه إلى المدرسة بتاعته. بيقول this was of course بيجوتي my dear friend. فلما دخل واتعرف على بيجوتي، وبعد كده بيوصف إن the night was cold and wet. الليلة كانت cold and wet. كانت ليلة باردة وwet يعني معنى كده إن هي كانت rainy ممطر. But Mr. Bigotti's house was warm and comfortable. يعني هنا الوصف ده بيدل قد إيه ديفيد كان بيحس بأريحية في بيت مستر بيجوتي، وقد إيه بيشعر بالدفء في بيت منزل بيجوتي. تمام؟ فهنا بيوصف المكان إن هو was warm كان دافئ and comfortable مريح. بيقول a big fire was burning and there was a lamp in the window. كان في مدفأة وكمان كان في lamp مصباح in the window. But Mrs. Gambage was still not happy. طبعا لو نفتكر Mrs. Gambage دي كانت أرملة لأحد أصدقاء مستر بيجوتي. أرملة يعني زوجها متوفي، وكانت بتعيش في مستر بيجوتي's هاوس، وكانت من صفاتها إن هي كانت دائمة العبوس والحزن، وكانت دائمة الشكوى. بيوصفها هنا بيقول إن هي was still not happy، لسه زي ما هي على حالها. She complained that she was lonely، وكانت بتشتكي إن هي كانت تشعر بالوحدة. don't be happy, don't be unhappy, Mr. Bigotti said. Emily will come soon. فهو هنا قاعد يقول لها ما تبقيش حزينة، خلاص ده إيميلي هترجع دلوقتي. The door opened and Ham came in. بيت مستر بيجوتي الباب بتاعه اتفتح ودخل هام. طبعا هام ده كان برضو من طفل والده ميت، وكان بيعيش عند مستر بيجوتي هو وإيميلي لو تفتكروا. إيميلي كانت مستر بيجوتي's cousin نيس، كانت بنت أخوه، وهام كان أحد الأطفال اللي أو أحد الولاد كان والده متوفي، وبرضه كان بيعيش في بيت مستر بيجوتي. بيقول he was alone. هام لما دخل كان لوحده. He wore a big hat and we couldn't see his face. Mr. David, he said, come outside please. ده هام لما دخل طلب من ديفيد إن هو يطلع معاه برا البيت. بيقول I followed him out of the house. اتبعه لبرا البيت وبدأ يسأله what's wrong؟ إيه اللي حصل؟ قال له I asked. ده اللي بيسأل ديفيد. قال له it's Emily. He said, Emily? I cried. Is she ill? Emily أنت بتتكلم على Emily تعبانة مريضة؟ قال له no, she's not ill. Ham said slowly, she's gone. هي ذهبت. قال له gone? Where? I cried. قال له she's gone away. Gone away يعني عاملة زي escaped يعني هربت. Oh, he turned his face away. What can I say to Mr. Bigotti? He asked. هم بقى بيسأل بيقول طب أنا أقول إيه دلوقتي لمستر بيجوتي؟ How can I tell him this?
ازاي اقول له الخبر زي ده؟ Mr. Bigotti came out of the house. في اللحظة دي خرج Mr. Bigotti. He saw Ham's white face and mine. بدأ يشوف الوجه الأبيض. معنى كلمة white face بيدل على الشحوب طبعا من تأثير الصدمة. وماين برضو ديفيد كمان بيتكلم على نفسه إن هو كمان وشه كان شاحب من أثر الخبر الصادم ده. Ham, he shouted, Emily, where is Emily? هي إيميلي فين؟ قال له he fell back against the wall. بدأ fell back against the wall ألقى بظهره كده أو سند بظهره على الحيطة. We both helped him inside. وإحنا الاثنين ساعدناه إنه يدخل جوه. بيقول here is a letter. ده letter خطاب. Mr. David, Ham said, read it. I can't read it again. ده letter كانت كاتباه إيميلي واقرأه أنت لأني مش قادرة أقرأه مرة ثانية. بيقول the letter was very short. كان قصير جدا. خطاب قصير فيه رسالة محددة. بيقولوا I'm going away. الخطاب بيقول I'm going away. I know that this is wrong. I shall not come back again. Remember me and forgive me. بتقول لهم أنا همشي ومش هرجع تاني. ولكن تذكروني and forgive me وسامحوني. بتقول I can't marry him but I still love you all. طبعا في الأثناء دي على طبعا هم كان الأول ولاد صغيرين متربيين في بيت واحد. السنين مرت. ديفيد خلص تعليمه ودلوقتي بيتعلم ازاي يبقى لاير. في الأثناء دي هام كبر وإيميلي كبرت وكان من المقرر إن هم يتزوجوا. فهي بتقول لهم هنا I can't marry him. أنا مش هقدر أتزوج him but I still love you all. لكن أنا بحبكم كلكم. I am very sorry. أنا بعتذر أو أنا آسفة ومضت بإيميلي. Mr. Bigotti sat down hard in a chair. Sat down hard يعني جلس يعني مش بالراحة كده يعني ألقى بنفسه بقوة أو بشدة على الchair. His face was red and he was angry. يبقى his face was red and he was angry. ممكن هنا نقول سؤال. How does Mr. Bigotti felt after listening to Emily's letter? How did Mr. Bigotti feel, sorry, or how was Mr. Bigotti after listening to Emily's letter? Okay, Ragat. He sat down hard on a chair and his face was red and he was angry. Yes, that's great. That's complete. Who's the man? He cried. طب هي بقى طفشت مع مين؟ Who's the man? Who is he? Tell me, I want to know. أنا عايز أعرف هي راحت طفشت مع مين؟ بيقول it's Steerforth. It's Steerforth. Ham said quietly. She's gone with Steerforth. في اللحظة دي بدأ ديفيد صوته يعلى يقول Steerforth and I brought him to this house. طبعا I brought him to this house. الكلمة دي يقصد بيها طبعا كلمة brought هنا بمعنى جلبت أو أحضرت. ديفيد بيقول كده لأن ستيرفورث ما كانش يعرف إيميلي أو يعرف يارماوث المكان اللي كانت قاعدة فيه إيميلي إلا من خلال ديفيد. لأن ديفيد كان في إحدى زياراته ليارماوث كان لما كان لسه في المدرسة عزم على ستيرفورث إن هو يروح معاه يارماوث. ده المكان اللي كان ديفيد بيقضي فيه الأجازة بتاعته. ففي اللحظة دي ستيرفورث اتعرف على يارماوث واتعرف على إيميلي على هام على مستر and Mrs. Bigotti مستر بيجوتي and Miss بيجوتي وبدأ يزورهم حتى من غير ديفيد. علشان كده كان ديفيد مصدوم جدا وهو بيقول Steerforth I cried and I brought him to this house وأنا اللي جبته هنا للبيت ده. Give me my coat Mr. Bigotti said. في اللحظة دي قال لهم طب هاتوا لي المعطف بتاعي بقى وهنشوف هيقول إيه. بيقول where are you going Mrs. Gambridge asked. تقول له طب أنت رايح فين بقى؟ ده أخيرا Mrs. Gambridge بدأت نطقت. فبيقول لها I'm going to find Emily. Mr. Bigotti said
I'll break Steerforth's boat and then I'll walk the roads of the world. I must find her. بيقول لها أنا لازم أجيب إيميلي، أنا هروح أكسر القارب بتاع ستيرفورث الأول وهمشي. الاكسبريشن ده حلو قوي، بيقول I'll walk the roads of the world، يعني أنا هلف العالم، همشي كل الطرق والشوارع اللي في العالم. I must find her، لازم لاقيه. قال له when did they go؟ I asked him. طيب هما مشوا امتى؟ اللي سأل السؤال ده ديفيد بيسأله الهام. قال له tonight، الليلة دي. He said they left tonight in Steerforth's carriage. مشوا النهارده الليلة ديت في الكارج بتاعت ستيرفورث. No Daniel. Mrs. Gambage said. طبعا دانيال ده تقريبا هو الاسم الشخصي بتاع مستر بيجوتي، لأن إحنا عرفنا إن بنقول مستر بيجوتي أو مس بيجوتي ده اسم يخص العيلة. دانيال ده الاسم الشخصي بتاعه، زي كده ديفيد ده الاسم الشخصي بتاع ديفيد والاسم بتاعه الرسمي مستر كوبرفيلد. فبيقول no Daniel. Mrs. Gambage said don't go now. Gambage بدأت تتفاعل مع الموقف وبتنصحه don't go now، ما تمشيش دلوقتي. You're excited and it will only harm you. انت حد دلوقتي مستثار جدا ومنفعل جدا، وان انت تتحرك وانت بالشكل ده هيضرك. harm you. Listen to me. اسمعني. I have been sullen and sad. طول الوقت انا كنت كئيبة وحزينة. I know that. انا عارف كده كويس. I haven't been a help to you. عمري ما كنت انا مصدر مساعدة لك. But I'll help you now and I won't be sad again. لكن دلوقتي أنا هساعدك ومش هتصف بالحزن تاني. طبعا هنا في نقطة تحول في شخصية مسز جامبج. فبتقول but listen to me now. Stay here tonight. النهارده خليك معنا. She took Mr. Bigoti's arm and he sat down again. بدأت خدته من إيده كده وقعدته وهدته. He put his head in his hands and he began to cry. بدأ يسند ايده راسه بايده وبدا cry، بدا ان هو يعيط طبعا لان الموقف صعب جدا بالنسبه له. بيقول I couldn't help so I went back to the hotel. One name was in my head, Steerforth. طبعا هو روح يقعد في الهوتيل بتاعه وكان حزين جدا جدا لان صديقه ستيرفورث هو اللي عمل كده. After that night, Mrs. Gambage changed. She was quite different. كانت متغيرة بشكل كبير جدا. She wanted to help Mr. Bigotti, and she was very busy. She cleaned the house and she got his clothes ready. She got them ready for his journey. بدأت بقى تساعد مستر ستيرفورث تجهز المنزل وتجهز الملابس بتاعته علشان هيروح في الجيرني إن هو to search for Emily، عشان يدور على Emily. هنا ممكن نقول question. How was Mr. Bigotti helpful to Mr. Gambage? Sorry. How was Mrs. Gambage helpful to Mr. Bigotti? Or how did Mrs. Gambage help Mr. Bigotti? Yes, Islam? He is cleaned the house and she got his clothes ready. She got them ready for his journey. Okay, thank you. So we have another question. What was Mrs. Gambage advice to Mr. Bigotti? What was Mrs. Gambage advice to Mr. Bigotti? Yes, Ragad? She told him, don't go now, you're exhausted and it will only harm you. Listen to me. Yes, because he was excited and it would harm him. Okay, let's go. Well, my journey will begin tomorrow, he said. I'll go to London and start there. I'll find Emily again. Next morning, he went with Bigotti and me to the coach اللي هي العربة. Ham and Mrs. Gambage came with us. طبعا هام ومسز جامبج راحوا يوصلوهم. بيقول Bigotti and her brother got into the coach, but Ham stopped me. طبعا Bigotti اللي هي أخت اللي هي مس بيجوتي أو مسز باركس.
بدأت ركبت العربة مع مستر بيجوتي، وبدأ هام قبل ما ديفيد يدخل العربة هام وقفه عشان يقول له حاجة. بيقول له مستر ديفيد he said if Mr. Bigoti needs the money he must ask me please tell him that. هنا زي ما بيقولوا بيعمل معاه الواجب، بيقول له طب لو مستر بيجوتي في الرحلة بتاعته دي عشان يدور على إيميلي، لو هو احتاج ماني هو المفروض يقول لي أنا وأنا هساعده، وأنت المفروض تقول لي لو هو احتاج. في اللحظة دي دافيد قال له I will. طيب أنا هقول له اللي أنت قلته لي ده. I said but Mr. Bigoti isn't poor now. Mr. Bigoti خلاص ما بقاش فقير. He has money from Parks but I'll tell him. هو خلاص لو تفتكروا طبعا احنا قلنا Mr. Parks left him 1,000 pounds، ساب له 1000 جنيه. وطبعا هو ذكر هام بالمعلومة دي، وبرضه قال له but I'll tell him. أنا هبلغ. We all said goodbye and the coach began to move. Mrs. Gambage ran beside it. Mrs. Gambage بدأت تتحرك، كانت متفاعلة مع الموضوع، وبدأت العربية تتحرك وهي بتتحرك معاها جنبها. تقول goodbye Daniel. دانيال ده قلنا الاسم الشخصي مستر بيجوتي. She shouted to Mr. Bigoti, don't be sad and don't worry. You will find him. I'll look after the house. When you come back, I'll still be here. Goodbye. ده طبعا الكلام بتاع مسز جامبج وهي بتودع مستر بيجوتي، بتقول له ما تحزنش وما تقلقش، أنا هستناكم في البيت لحد ما ترجعوا و goodbye. She was quite different. طبعا اللي بيحصل من مسز جامبج ده مختلف تماما عن الشخصية اللي قابلناها في أول النوفل بتاعتنا. تقول she didn't complain about anything. خلاص بطلت توقف إن هي تشتكي وانغمست في مشاكل اللي حواليها وبتحاول تساعد. بيقول we reached London and found a room for Mr. Bigoti and his sister. I wanted to see Mrs. Steerforth and I went to Highgate. طبعا Mrs. Steerforth اللي هي والدة Steerforth والدته. بيقول I went to Highgate، ده المكان الإقامة بتاعتهم، المكان بتاع Steerforth وعيلته. بيقول she knew about Steerforth and Emily. يبدو أن والدته كانت عارفة إن في قصة ما بين Steerforth وإيميلي. I told her about Mr. Bigoti. وبدأ كمان ديفيد يعرفها أن مستر بيجوتي وصل لندن أو وصل هايجيت علشان يسأل أو يدور على إيميلي. فبدأت تسأل what does he want? She asked اللي هي Mrs. Steerforth بتقول له what does he want؟ هو عايز إيه؟ I do not want to see him. أنا مش عايزة أشوفه. She looked proud and angry. طبعا كانت التعريف بتاعها قبل كده إن هي ست إلى حد ما متفاخرة أو إلى حد ما متعجرفة بشكل ما. فبدأ يقول she looked proud and angry. كان شكلها متعجرف وكمان غضبانة. Then she said no wait استنى كده I'll see him. أنا أشوفه. Bring him here tomorrow. هات مستر بيجوتي ده وتعالى ما نشوفه بكرة. Because the next day we visited her together. Mrs. Steerforth sat very straight in her chair and Rosa Dartle was with her. طبعا قلنا روزا دارتل دي اتقابلناها الشابتر اللي فات وما عرفوهاش غير ان هي روزا دارتل، ما عرفوش هي صفة القرابة بينها ايه وبين العيلة دي. فبيقول you are the girl's uncle aren't you؟ انت بقى عم البنت مش كده؟ اللي بتتكلم كده said Mrs. Steerforth proudly، بتقول كده بتفاخر. فبدأ بيقول لها I am. Mr. Bigoti spoke quietly. He was polite but he wasn't afraid of her. كان حد مهذب جدا ولكن مش معنى كده ان هو كان خايف منه. بيقول my son، هي بدأت تقول له my son wants to marry Emily. Mrs. Steerforth told him she isn't a lady. كلمة lady دي كانت لقب بيقال على سيدات المجتمع أو السيدات من الطبقة الأرستقراطية. فهنا بتقول له ابني مش هيتجوز إيميلي دي لأنها مش lady. فبدأ يقول she could be a lady. Mr. Bigoti said. قال لها لا هي she could be a lady. Mr. Bigoti said she's clever. He could marry her then. قال له بيقول لها لا هي بنت
شاطرة و he could marry her then ممكن كمان يقدر يتزوجها. He willing to marry her. She told him. قالت له لا هو مش هيتزوجها. I know my son. أنا عارفة ابني كويس. When he came to our house, we were always kind to him. Mr. Bigotti said. قام قال لا ستير فورس ده لما كان بيجي عندنا البيت احنا كنا طيبين معاه. يعني عايز يقول لها ده مش رد الجميل يعني ان انا ادخله بيتي وبعد كده يعمل كده. فبدأت تقول we thought that he was our friend. ولا احنا كنا مفتكرينه ان هو صديق لينا. Now he has done this cruel thing. He has deceived us. ولا هو عمل شيء متوحش او شيء قاسي. He has deceived us. هو خدعنا. My son doesn't deceive people. Mrs. Steerforth said. تقول له أنا ابني ما بيخدعش حد. طبعا قالت الكلام ده بتعجرف. He said he is a gentleman, but you are unhappy and you do not understand. I am sorry for you, and I'll give you some money. Rosa, bring me some money for him. قالت له بص كده أنت ابني ده gentleman وأنت اللي بس مش فاهمه. وبعدين أنا بعتذر مش I'm sorry على سبيل الاعتذار ولكن I'm sorry هنا بتقول على سبيل إن هي قال إيه يعني متعاطفة. فقالت له I'll give you some money. أنا اديت لك شوية فلوس كده وتوكل على الله. وبدأت تنادي روزا إن هي تجيب فلوس وتديها. لا no. Mr. Bigotti cried. بدأ يقول no بصوت عالي وقال لها I don't want your money. أنا مش محتاج الفلوس بتاعتك دي. And I am sorry for you. وأنا بشعر بالأسف ليكي. يعني عايز يقول لها أنا مشفق عليكي يعني. Mrs. Steerforth, your son has deceived you too. ابنك خدعك أنت كمان. I'll leave you now and you can't help me. أنا أسيبك لأن أنت مش هتقدري تساعديني. I went out of the room after him but Rosa stopped me on the stairs. ديفيد بدأ يتحرك بعد ما مستر بيجوتي مشي ولكن روزا بدأت وقفته على السلالم. تقول له it was you. She cried angrily. أنت بقى you took him to that house. أنت اللي خدته البيت ده اللي فيه إيميلي. طبعا الكلام ده اللي بتقوله روزا. You took him among those rough, rude people. أنت اللي خدته ما بين الناس الوقحين الخشنين دول. فديفيد قال لها Emily isn't rude and she isn't rough. إيميلي لا هي وقحة ولا هي الوصف اللي أنت تقولي. I said إنه Mr. Bigotti is a God kind man. كمان Mr. Bigotti ده شخص طيب جدا. Steerforth has done them a lot of harm. He has deceived them. وستيرفورث هو أذاهم وكمان خدعهم. في اللحظة دي روزا cried بتقول I hate her. أنا بكرهها. تقصد إيميلي يعني. I hate that girl. She has deceived us all. أنا بكره بقى البنت دي لأنها خدعتنا كلنا. بيقول when I left the house I looked back. ساب البيت كده وبدأ يبص ورا. Rosa stood at the door. Her face was white and angry. And I could see her scar clearly. It looked ugly. طبعا بدأ يبص على روزا من بعيد والبيت وعينه وقعت على وجه روزا. بيقول it was white and angry. وشها شاحب أبيض. white هنا مش معناه أبيض إن هو بيصف إن هو أبيض ولكن هنا يقصد كناية عن الشحوب. وبدأ يشوف طبعا روزا دي من الوصف بتاعها قبل كده إن كان في وشها سكار يعني ندبة يعني أثر جرح غائر يعني معلم في وشها. فبيقول it looked ugly. كانت تبدو قبيحة. So Mr. Bigotti started his journey. وبدأ Mr. Bigotti بقى الرحلة بتاعته. He started to look for Emily. I was very sorry for him, but I wasn't always sad. I saw Mr. Spenlow every day. Then I thought about Dora. طبعا هو مشغول بإيميلي ومشغول بمستر بيجوتي ومشغول وبيشعر بالأسى تجاههم ولكن هو طبعا بيشوف مستر سبينلو. لو تفتكروا مستر سبينلو ده اللاير المحامي اللي بيعلم ديفيد القانون. بيقول then I thought about Dora. بدأ يفكر في دورا. دورا دي طبعا هي أو she's Mr. Spenlow's daughter. هي بنت مستر سبينلو. بيقول one day he said, you remember my daughter?
Mr. Copperfield, don't you? ده بيقول له أنت فاكر بنتي؟ قال له remember her? How could I forget her? But I only said Miss Dora. Yes, why sir? قال له أيوة أنا ما نسيتهاش. She wants to have a party. بنتي بقى عايزة تعمل حفلة اللي هي دورا. Can you come? Do you like parties? أنت ممكن تيجي؟ أنت بتحب الحفلات؟ Well, could I go? Did I like parties? Mr. Spenlow didn't need to ask. طبعا سؤال زي ده هو من باب الانفيتيشن، من باب الدعوة، لأن already مستر سبينلو هيكون له رغبة إن ديفيد، لأنه المفروض دلوقتي ديفيد بينتمي دلوقتي لأسرة أرستقراطية تبعا لعمته، وسبينلو هيكون يعني هيكون شايف أو بيحبذ إن هو يحضر الحفلة دي لأنه هو شخص already من الطبقة بتاعتهم، وديفيد بالفعل هيحب يحضر حفلة زي دي. فبيقول له but he didn't know this and I didn't tell him. بيقول طبعا أنا كنت حابب إن أنا أروح، لكن أنا ما عرفتوش إن أنا حابب أروح وما قلتلوش، بس هنشوف ممكن يحضر من غير ما يقول، يعني هيحب إن هو يحسس مستر سبينلو إن هو رايح كمجاملة ليه. Yes, Mr. Spenlow. أيوة مستر سبينلو. I said you are very kind. When is the party? أيوة البارتي دي بقى إمتى؟ طبعا هو يا دوبك هو بيوري له او بيظهر له انا هحضر الحفله دي بناء على رغبتك يا مستر سبينلو، لا مش بناء على رغبتي يعني. بيقول فرد عليه قال له it's next week. الكلام ده هيكون الاسبوع الجاي. You won't forget will you؟ اكيد مش هتنسى. قال له no. I said no I won't forget. بيقول Dora wrote to me too. Please come to the party. The letter said. دورا كتبت letter لديفيد بتدعوه للحفله بتقول له please come to the party. Well, I carried it near to my heart. The week passed very slowly. Then the day came. I bought new clothes and some flowers for Dora. Then I went to her house. She was sitting in the garden and her friend was with her. Her friend's name was Julia Mills. طبعا هو ساعة ما وصل كانت she was sitting in the garden and her friend was with her. وبدأ بيقول كان اسمها صاحبتها كان اسمها جوليا ميلز. جاب the little dog was there too. طبعا جاب ده little dog اللي بيخص دورا. بيقول مس ماردستون. طبعا مس ماردستون لو تفتكروها كانت دي كانت أخت زوج والدة مستر ديفيد كوبرفيلد. فاكرين مستر and Mrs. ماردستون؟ هي دي بقى ماردستون اللي هي أخت مستر ماردستون. الأيام لفت وقابلها، وهو قابلها في الشابتر قبل كده، قابلها في بيت مستر سبينلو، وكانت هي شغالة تقريبا زي هاوس كيبر كده في بيت مستر سبينلو. ولما اتقابلوا اتعرفوا على بعض تاني وسلموا على بعض مس ماردستون وديفيد، وهي قالت له أنا ما كنتش بحبك، وهو قال لها كمان أنا مش بحبك، ولكن إحنا نحترم البيت اللي إحنا فيه. وكانت العلاقة بينهم زي إيه cool as ice، علاقة باردة جدا، ولكن كل واحد بيحترم البيت اللي هم تقابلوا فيه اللي هو بيت مستر سبينلو. فبيقول مس ماردستون wasn't there. في اللحظة دي الحفلة ما كانتش فيها في اللحظة دي مس ماردستون and I was very glad. هو كان سعيد إن هو ما يشوفهاش قدامه، لأنه كونه هيشوفها إن هو ده ذكره بذكريات مش كويسة. بيقول Dora liked the flowers. She showed them to her dog Jeb. Smell these flowers Jeb. طبعا بتقول الكلام ده دورا بتعزم على الدوج بتاعها إن هو smell the flowers. بيقولوا aren't they pretty? But Jeb didn't like the flowers and he bit them. Don't do that, Jeb, Dora cried. Don't hurt the beautiful flowers. Mr. Copperfield brought them. She liked my flowers and I was very happy. Perhaps she liked me too, I thought. But I didn't say this to her. We didn't have a party at the house. We went into the country. Dora and Julia and Mrs. Spenlow and Mr. Spenlow rode in a carriage and I rode on a horse. طبعا الحفلة ما كانتش في بيت مستر سبينلو، ولكن كانت في الريف، وبدأوا يتحركوا دورا وجوليا ومستر سبينلو في الكارج بتاعت مستر سبينلو، واتحرك
David on a horse. بيقول there were a lot of people at the party. They were Dora's friends and neighbors. كانوا أصدقائها وجيرانها. We stopped near some trees. We could see hills and fields. The fields were full of flowers. It was a beautiful day. We got out the food and the wine, but I couldn't sit near Dora. There was a young man at the party. He talked to Dora and she laughed. I was unhappy. I didn't like that young man. طبعا دورا في الأثناء دي كان لها أصحاب كتير من ضمنهم اليانج مان اللي ديفيد اتكلم عليه وكمان كان انطباعه ضد تجاهه إن هو didn't like him ما حبش الشخص ده. بيقول I talked to a girl. She was pretty too. Dora looked at us. She didn't laugh and she didn't listen to the young man. Then I was happy. طبعا دي الموقف ده بيبين إن في اهتمام متبادل. فبدأ هنا بيقول after the meal بعد الوجبة Julia brought Dora to me. جوليا بقى بدأت جوليا اللي هي صديقة دورا جابت دورا وراحوا تجاه ديفيد بيقول Dora is unhappy. Julia said قال لها why؟ طب هي مش سعيدة ليه؟ قالت له you talked to Miss Cat but you didn't talk to me. Dora said قلت له أنت قاعد تكلم Miss Cat وما كلمتنيش. قال لها but I couldn't talk to you. You were with a young man. He was finer than I am. You were laughing. I wasn't happy. ولا طبعا ما كلمتكيش وانت قاعده تتكلمي مع الولد التاني ده وقاعده تضحكي معاه فطبيعي ان انا هتكلم هيحب يتكلم او هيتسلى بقى لحد ايه هيقضي الوقت يتكلم مع اي حد فبيقول لها I wasn't happy وانت قاعده تتكلمي مع الولد ده. قلت له I'm sorry. Dora said talk to me now. انا اسفه بقى اتفضل اتكلم. Stay by my side. So I stayed with Dora. She sang songs and talked to me. Then she went home in her carriage. I rode beside the carriage. طبعا هما دلوقتي متجهين لبيت مستر سبينلو. هترجع دورا في الكارج زي ما جت فيها وهيرجع ديفيد تاني on horse. Mr. Spenlow was asleep, so I could talk to Dora. I was very happy on that journey. We reached her house and I was sad again. I must go home, I said. When will we meet again? I let her know. She looked sad. Listen, Miss Mills. Listen, Miss Mills said. Next week, Dora will come to my house. You can visit Dora there. Miss Murdstone won't be there. Come to my house next week. Thank you, Miss Julia. I said, thank you. You're good and kind. I went home on my horse. I sang and I loved. I was very happy. So we went to Miss Julia's house. A servant opens the door. طبعا هما دلوقتي الحفلة خلصت كل واحد راح لمكانه على أساس إن هما هتبقى في زيارة دورا هتزور جوليا وهيبدأ ديفيد يزورهم في بيت جوليا. بيقول so I went to Miss Julia's house. A servant opened the door. Servant في خادم هناك فتح الباب. Is Mr. Mills at home? Mr. Mills هنا موجود. قال له no he isn't. The servant said قال له but Miss Mills is at home. Come in please. قال له بس المس بنته موجودة اتفضل. قال له I went into the house and I followed the servant upstairs. I had a ring in my pocket. كان معاه خاتم. It was for Dora. The ring had blue stones in it. But Dora's eyes were bluer than the stones in the ring. Dora and Julia were sitting together in a room. Soon Julia went out. Dora and I were alone. So shall I ask her? I thought I didn't feel brave. I didn't say this to Dora. Then she looked at me and smiled. I walked towards the room and I took her in my arms. يبدأ هنا في نهاية chapter 11 chapter 10 هيبدأ حوار ما بين دورا وديفيد ويبدو إن هو فيما بعد he is going to think about asking her for marriage from his dad. هيبدأ بعد كده إن هو يطلبها هيفكر إن هو يطلبها للزواج من والدها. I think we have still time and I have some questions for you.